الوغ السلام عليكم الاخوان. في هذا الفيديو غادي نكملوا فيه الطالوفيت. دونك ما تنساوش الاشتراك اول حاجه في قناه المول البيولوجي، يعني باش يوصلوكم الفيديوهات يعني القادمه في الموديلات المتبقيه بالنسبه للاس 2. دونك غادي نبداو على بركه الله. لاباراي سينيتيك او فلاغولي. دونك لي فلاغيل يعني بالنسبه يعني لي تيب ديال لي سيلول. عندنا لي سيلول فاش كنقول لك لاباراي ديال لي فلاغيل، يعني لو تيب ديال لي فلاغيل. يعني كاين عندك لي سيلول ايزو كونتي. لي سيلول ايزو كونتي يعني كنقول لك ايزو يعني شي حاجه وحده داكور. لوغسك لي دو فلاغيل يعني ايزو دابور شي حاجه ايدونتيك يعني متشابهه يعني مطابقه، يعني ماشي غير متشابهه مطابقه ايزو. لوغسك لي دو فلاغيل بريزونت سون ايغو اي دو ميم ستركتور. فاش كيكونوا عندك لي دو فلاغيل كيكونوا عندنا جوج ديال الديول كيكونوا في نفس المستوى، يعني نفس المستوى ديال السيلول ايزوكونتي. شوف واحد المثال هي هذه داكوغ. هذه هي السيلول ايزوكونتي يعني دو فلاغيل، فلاغيل الاول فلاغيل الثاني يعني دو لا ميم ايغو في نفس المستوى داكوغ متساويين. الو غادي نشوفوا المثال الثاني اللي هو سيلول ايتيرو كونتي يعني هذيك لا سيلول كتكون لينا من لي دو فلاغيل، ولكن ماشي متساويين داكوغ، يعني مختلفين، واحد طويل وواحد قصير. نشوفوا واحد المثال ديال هاد السيلول ايتيرو كونتي داكوغ. دونك هو هذا هو فلاغيل طويل فلاغيل قصير، فلاغيل طويل فلاغيل قصير داكوغ. شوفوا لو تيب الثالث يعني لي سيلول ستيفانو كونتي. لوغسك لي فلاغيل نومبرو كيكون عندنا بزاف ديال لي فلاغيل، بزاف ديال الديول، يعني فورم ان كورون ابيكال، يعني كيكونوا عندنا بزاف ديال لي فلاغيل كيشكلوا لنا واحد لو كورون ابيكال. نشوفوا واحد مثال بالنسبه لهاد ستيفانو كونتي داكوغ. هو ستيفانو كونتي بليزيور دو فلاغيل شيوم نومبرو. فاش كيكونوا عندنا ان بو دو فلاغيل يعني au niveau دو ابيكال يعني في القمه، اشنو كنسميوهم؟ اكروكونتي داكوغ. اكروكونتي يعني lorsque le flagelle sont peu nombreux يعني يكونوا عندنا شويه مي situé à l'apex de cellule. cellule pleurocontée lorsque les flagelles sont latéraux يعني يكونوا عندنا لي فلاغيل يعني يكونوا جانبيه بحال هاد ليكزامبل داكوغ. دونك غادي نشوفو دابا ندخلو للبارتي الثانيه ديال لا ريبرودكسيون شي لي طالوفيتس داكوغ. لا ريبرودكسيون شي لي طالوفيتس دونك كاين عندك لو تيب الاول ديال لا ريبرودكسيون هي لا ريبرودكسيون اسيكسيي او مولتيبليكاسيون فيجيتاتيف. دونك هاد لا ريبرودكسيون اسيكسيي اوتوماتيكمون غادي نقول لك لا بيبارتيسيون فيجيتاتيف هي لا يعني التوالد لا جنسي، يعني بيبارتيسيون فيجيتاتيف هي اللي كنا نطبلوا فيها في الحلقه الاولى داكوغ. هاد البيبارتيسيون فيجيتاتيف يعني سيتادير كوا كتكون عندك لا سيلول ميغ داكوغ. هذيك لا سيلول ميغ كطرا عليها النويو ديالها هي اللي كطرا عليها الملتيبليكاسيون بار ميتوز par méthode et qui donne deux cellules fait identiques et de la cellule mère qui يشبهوا la cellule mère d'accord. دونك هذه هي بيبارتيسيون فيجيتاتيف، هو واحد لو مود ديال لا ريبرودكسيون اسيكسي شي لي طالوفيت. سي تري امبورطون. fragmentation mécanique d'étale. Certains fragments de la plante mère se détachent en conservant leur paroi origine et après leur dispersion peuvent régénérer. يعني كي ديتاشي لينا واحد لو فراغمون ديال لي بلانس اي بوف ريجينيري، يقدر يتجدد لينا ان نوفو طال. يعني هذا هو يعني كاين عندك داكور لو بوتيراج اونكور يعني لي فراغمون دو لا فيلامون دو بتيت taille sont capables de régénérer un nouveau tal. وكاين عندك لو تالوسبور يعني كاين بليزيور تيب. كيبقى علينا البيبارتيسيون فيجيتاتيف هو الاساسي، يعني هو الاسونسيال، هو اللي خصنا نركزوا عليه، يعني هو لي تري امبورطون بالنسبه لا ريبرودكسيون شي لي طالوفيت. دونك la reproduction sexuée d'accord. La reproduction sexuée يعني c'est-à-dire quoi la reproduction sexuée يعني كاين عندنا لي غاميت d'accord، كاين عندنا الامشاج. يعني la reproduction sexuée الاخوان
شنو أول حاجة كطرى لينا أول حاجة الميوس. كيطرى لينا أول حاجة الميوس حتى كيكون عند مثلا عند لي مال كيكون عنده لي غاميط ا دوزين كروموزوم ياك، يعني ديبلول كيطرى ليه لا ميوس باش باش من دوزين تحول لينا الان داكوغ. فاش كطرى لينا لا ميوس، فاش كتولي عند لي مال عنده غاميط ابلويد وحديث الصيغه الصبغيه يعني ان، وفيميل حتى هي كيكون عندها واحد لو غاميط ابلويد يعني ان كروموزوميك يعني احادي الصيغه الصبغيه باغ لا فينومين دو لا ميوز او الانقسام الاختزالي. دونك كيتبعوا الفيكونداسيون، يعني الميوز عاد الفيكونداسيون باش كتعطينا واحد لو زيغوت عندها دوزين كروموزوميك. فاش كيكون عندنا كيطرى لينا واحد الفيزيون ديال السيتوبلازم يعني اللي هو بلاسموغامي، فيزيون ديال لو نوايو اللي هو الكاريوغامي. يعني هادشي اللي درتو لكم دابا راه هو اللي كيبقاو يعني شرحوه هنا داكوغ. دونك les différents types de la reproduction sexuée d'accord. دونك كاين عندك بلانوغامي، هذا هو التيب الاول ديال لا reproduction sexuée. بلانوغامي بالنسبه للاسيكسي دي بارتيسيون فيجيتاتيف سيكسي كاين بلانوغامي. هاد البلانوغامي فيه دو تيب. بلانوغامي دابور يعني يعني لا سيلول عندها لي فلاغيل، يعني بلانوغامي يعني السيلول عندها لي فلاغيل. دونك بلانوغامي نزيدو عليها ايزوغامي. شنو قلنا؟ ايزو شي حاجه ايدونتيك يعني لي دو غاميس ايدونتيك مورفولوجيكمون. اللي هو هذا المثال غاميد دو غاميس مال فيميل يعني ايدونتيك مورفولوجيكمون يعني ايدونتيك. هذه هي بلانوغامي ايزوغامي. بلانوغامي ان ايزوغامي يعني دو غاميس ديفيرون دو تاي، هي ديفيرون دو تاي ديتاي داكوغ. نشوفوا لا بلانوغامي اوغامي داكوغ. بلانوغامي سيتادير ما كاينش عندنا لي فلاغيل داكوغ. يعني اوغامي نقدروا نقولوا اوغامي يعني لي غاميط فيميل يعني نومي او سفير. هذه شفناها في الحلقه الاولى داكوغ. ديبورفي دو فلاغيل يعني ما عندهاش لي فلاغيل. اي بلي كو لو غاميط mâle et se forme de gamétocyste dans un gamétocyste femelle appelé oocyste. يعني gamétocyste femelle كنقول لهم oocyste. يعني هذا هو التيب ديال بلانوغامي ولا اوغامي. يعني كيكون عندك لو gamétocyste، كيكون عندك لي gamétocyste بلانوغامي اوغامي اللي هو لو تيب ديالو. كيكون عندك لو غاميتوسيست مال فوالا. هذا باش كيكون عندك لي غاميت فيميل هي اوسفيريه ديال الكبيره داكور. دونك هذا هو بلانوغامي اوغامي. نوقفوا الفيديو هنا الاخوان باش نكملوا.